كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. donc هداني الله انني نوض نصور لكم، ندير لكم vlog وداكشي. انا كاينه في الرباط، جيت رباط، تعرفتوا جيت الصباح. علاش جيت رباط؟ جيت على حساب الفيزا. donc الناس اللي déjà تفرجوا في فيديوهاتي اللي قبل، اللي déjà حطيت، كونوا عارفين بلي انني كنقرا في مراكش، كنقرا دايرة la fac في مراكش، كنقرا دايرة physique. donc قررت انني غادي نمشي نكمل قرايتي في الشينوا. donc داكشي علاش اليوم جيت الرباط باش ندفع الفيزا، ولكن طراو ليا بزاف ديال البلانات اللي غادي نعاودهم لكم بطبيعة الحال في الفيديو، وما قدرتش انني نرجع اليوم مراكش حيت vraiment عييت بزاف. تخيلوا معايا وصلت مع 9 ديال الصباح للرباط، وصلت عيانه، vraiment عيانه، ما نعسش. صافي مشيت للقنصليه وداكشي كنشوفوا، عرفتي لقيت عرفتي بحال كلشي باغي يمشي، كلشي باغي يولي يمشي للشينوا، حتى ما يمكنش. شحال القنصليه كانت عامره، كانت عامره. صافي وهكاك وعاوتاني رجعت مع 3، مشيت مع 9 وقلت لهم المشكل اللي عندي، حيت فاش بغيت ندير ندفع الفيزا وداكشي فاش كان، حيت ما بقاش كيف شحال هادي، دابا تبدل، ولا كتدفعي في ال site وهادي. فاش كندفع كلشي وفاش كنبغي ندير التصوير وداكشي ما كي acceptيوهاش ليا. donc ما عرفتش علاش، وحاولت نديرها مرة اخرى ومرة اخرى ما تacceptاش. صافي وفاش مشيت وداكشي شرحوا لي ال plan وكذا، ومشيت عاود صورت وعاود درت تصويره اخرى. donc دابا كنتسناهم غير في ال site يردوا عليا باش ندير لهم passeport على حساب الفيزا. donc غالبا كنظن غالبا غدا في الصباح غادي يردوا عليا، ربي غيردوا عليا. دابا نتوما غادي تكونوا تشوفوا الفيديو تكون خرجات الفيزا وداك الشيء كامل، نكون مشيت واقيلا لتشاينا كاع نكون مشيت. المهم ما علينا، دابا غادي نرتاح شوية حيت يلاه جيت l'hôtel دابا، حيت ما قدرتش نرجع لمراكش كيف قلت لكم، حيت vraiment عييت، حيت ما يمكنش نرجع لمراكش غدا الصباح. donc شديت اوتيل نرتاح شوية ومن بعد غادي نخرج، غادي نخرج نمشي للرباط، واحد المدينة اللي يا سلام حبيتها حبيتها، في الجو فيها واعر. وغادي نخرجوا شوية وخليكم مع الفيديو. وفي الفيديو غادي نوريكم حتى زعما المراحل كيفاش غادي نمشي للشينوا، غادي ن vlogger لكم داكشي ان شاء الله ب les détails. وصافي كنبغيكم بزاف وخليكم مع الفيديو. لكم my outfit هو هذا، لابسه هاد السروال ديال جين وهاد التريكو. صراحة الصباح لبست غير بالزربه حيت كان اصلا مشى ليا الحال، كان عندي ال train مع 4:30 وتعطلت وصدقت غادا في ال train ديال 5:30 وماشي مشكل. Hi guys، خرجنا. عرفتو هنايا الجو زوين بزاف، الجو بارد مكيش شحال مراكش في الليل تكون صعب صراحة، ولكن هنا it's okay. طلع صباح الخير، صبحتوا لاباس عليكم؟ بخيرين هانيين كلشي مزيان. دابا الصباح، اخر مرة صورت لكم هي البارح. البارح صافي خرجت وداكشي كان télécharger التليفون، ما صورتش لكم بزاف. عرفتوا راه ضربني البرد، كتحسوا تكونوا لاحظتوها في صوتي. دابا 9 ديال الصباح يلا فقت، غادي نخرج باش نفطر وصافي. هادشي اللي كاين. الجو زوين صراحة، ما كاينش الصهد، اهم حاجة هي ما كاينش الصهد، حيت في مراكش غير كتفيق في الصباح واحد الصهد واحد ما تقدر والو. انا في الصهد. الخير حبابي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ عرفتي راه فرحانه، علاش؟ حيتاش هو finally الصوت و finally واخيرا تقاد داك المشكل ديال الفيزا، واليوم غادي نمشيو نجيبوها. اخر مرة صورت لكم هي فاش كنت جاية هنايا لمراكش، donc اليوم غادي نمشي نرجع عاوتاني للرباط باش ناخذها وصافي. هذا اخر نهار ليا في مراكش، اخر نهار ليا. عرفتي لا فايقه من فترة لا والو، دابا 8 ديال الصباح وغادي نمشي دابا la gare وصافي. عرفتي راه دايخه دايخه. المهم خليكم مع الفيديو وهادشي اللي كاين حبابي. يلاه لقيتني كنتسنى دابا كندير الفيديو، صافي. عندي غير هاد الماليز وهاد ال sac à dos اللي دايرة في ظهري، وهادي هي المنزل الجميل اللي كنت ساكنة فيه. غادي نستودع ودعو، صافي هادشي اللي كاين. مازال غير كنتسنى في ندرا دابا وصافي. حبابي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخيرين هانيين؟ هذا البارح باش كنت صورت لكم جيت رباط وداكشي، من بعد مشيت للقنصليه جبت الفيزا واخيرا finally. باش وصلوا هذه المرحلة راه vraiment جا واحد التعب، واحد المعاناه، معاناة جسدية ونفسية وسيروجي وكذا وهادي. المهم هادشي ما كاينش حيت كلشي كيفوت، المهم هو النتيجة ديال داكشي. صافي هادشي اللي كاين. انا مازال كاينه دابا في الرباط، غادي نمشي في الجيه ان شاء الله الداخلة ومن بعد عاد غادي نمشي للشينوا. so هادشي اللي كاين. غادي نخرج دابا نفطر، عندي الطيارة مع 10 ديال الليل، ولكن 8 خصني نكون في المطار، فهمتوا؟ صافي هادشي اللي كاين. عرفتوا الجو بارد، الجو بارد، جو زوين، كلشي يا سلام، حياة سعيدة. خصني نخرج دابا، عرفتي راه معطلة، خصني نخرج باش نفطر بعدا وصافي. هادشي اللي كاين، صافي that's it، يلا. سلام حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ المهم انا يلاه باش نلقى التليفون. okay مزيان دابا. انا يلاه وصلت دابا المطار وخصني نتسنى واحد ساعتين هكاك تقريبا، ساعتين عاد باش غادي تقلع الطياره. donc غنتسنى بعدا نديرو. خديت هنايا واحد السندويتش ديال الدجاج، هاد العصير هذا ديال الليمون. كنت vraiment فيا الجوع، عرفتي نتوما كليت من الصباح، فطرت الصباح مع ديك 12، صافي من تما كنت فطرت وكذا، وصلت ديك 4 باش خديت ال train جيت هنايا للمطار. donc دابا غادي كنتسنى وصافي، غادي نوصل للداخل حتى الوحده. عرفت فاش كنوصل للداخل vraiment كيكون واحد الريح في الليل ميمكنش. تقاطع هادشي. صافي قلت لكم تكون واحد الريح وواحد البرد ما يمكنش، حتى والله الا ما يمكنش. صافي هادشي اللي كاين، تونس بكم وناكلو، نتسناو 3 ساعتين. عرفتي شنو طرا ليا؟ نسيت chargeur في l'hôtel. عرفتي راه فاش كنت جاية نقلب في ال sac ونقلب كنقلب، صافي طاحت في بالي، قلت صافي نسيت التليفون. دابا راه مشي فيه غير 20، غنشوف ندبر على شي chargeur نقدر نحطو هاد ال chargeur. الله اكبر، هادشي ماشي تفتح، تيخلطو مسمار. صافي غندبر على شي chargeur باش نشارجي التليفون، حيت ما يمكنش اخوتي فيه 20 وغادي يطفى ليا، ما يمكنش. بارد، لا بارد. 25 25. الكبار ما عندوش. ما عرفتش، واحد القضية هنا في المغرب نبغى نصور نزلت التليفون بين تبقى حاضي في واحد الدرجة، ما فهمتش، ما فهمتش. دابا عرفت، دابا فين ندوي اللي معاكم، الناس حاضي فيها، انا ما عرفتش فين ندوي ولا فهمنا. I don't care about this. داكشي علاش باغا نمشي لشينو، باغا نمشي تما، كاين حتى حد ما غادي فيك تصور، يقول لك اللي بغيتي، اصلا ما يفهموني، ما فهمو. هذا بالجبال تما كنمشي، مازال كنمشي بها.